السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ توحشتكم بزاف بزاف البنات ورجعت لكم من جديد. كيف ما كتشوفوا معايا بديت لكم بهاد الاجواء البنات ديال الطبيعه ديال الباديه اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الجوله اللي غادي تكون غزاله وغادي تكون جميله، اللي غادي نكتشفوا البنات فيها اشنو هما الاشياء اللي غارسينهم في الارض ديالهم، اللي ما شاء الله يعني الارض تفاجأت فيه بزاف ديال الحوايج وعرفت بزاف ديال الحوايج البنات اللي الصراحه فاجئوني. ان شاء الله بقاو معايا النهايه ديال الفيديو وغادي تشوفوا اشنو غارسين البنات في الارض ديالهم. بديت لكم البنات بالجو يعني غزال البنات رائع، وبغيت نشارك معكم هاد الخرجه، يعني اي بلاصه البنات تنبغي نمشي ليها ضروري ناخذكم معايا وراني كنبغيكم وكنحماق عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو البنات غادي يكون مليء بالمفاجآت وبالاجواء ديال الطبيعه، وكيف ما شفتوا معايا النور البنات هنايا كيحميو فيه النور باش يديروا فيه الخبز، وغادي نبداو ان شاء الله الجوله ديالنا في الطبيعه البنات اللي غزاله مليئه بالمفاجآت. وهانتوما معايا انتم البنات، هذا راه الكرم، ها هو كرموس، وغنوريكم ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا هنايا، وهذه الخبيزه غنيه على التعريف. شوفوا البنات ما شاء الله قدي في الطول، تبارك الله. وهذه كوريوره، ها هي البنات نقربها لكم، ها هي. وشوفوا البنات الخبيزه ما شاء الله، شوفوا تالي اللاحقه. هذا هو السبب البنات اللي مخلي الخبيزه ما شاء الله يعني طالعه، راه تدخلي فيها ما كتبقايش تباني. ها انتم راه لاحقه ليا حتى لهنا. وها انتم البنات، هذه هي الشجره ديال وريوره، كيف ما كتشوفوا هذاك العرش ديالها البنات، اللي كيف ما كتشوفوا البنات هذاك تيخرجوا من هاد الحبات اللي كيخرجوا منهم زيت الخروع. يعني هذا هو العرش البنات من كيجينا زيت ديال الخروع، هذه هي الشجره ديالو، وهذا هو الحبوب ديالو. ها انتم البنات، ها هي البطاطا هنايا، شوفوا هنا يلا غارسينها. سيري اي هضري اشنا. هذه هي الفصه البنات، هي هذه ياك. والهيه النعناع. فين كاين؟ هي غارسين النعناع، النعناع والكرافس. هنايا سميتو الربيع وشنو النعناع ياك، وشنو والفليكو. والفليو. هنايا غارسين ما شاء الله الربيع والنعناع والفليو. هنا شنو العدنوس. شنو درتي شنو درتي؟ هذا كامل معدنوسه مالك؟ فليو كره. ها مالك شنو هنا؟ قاعد شي فليو. شنو هادشي شاعل هنايا؟ اشنو شاعل؟ علاش شاعل فيه العافيه؟ ها وما تشعلش العافيه هنايا. هانتوما البنات، هاد الشجره كيف ما شفتوا معايا كانت عندهم هنايا تدرج ليهم على البحيره 30 عام قديمه. هاد الشجره ما شاء الله، شوفوا قداش يعني حتى العرش ديالها راه يعني ما تيبانش من التصوير، راه كبير
كيف ما كتشوفوا قسموها وداروا فيها العافيه باش تطيح. ها هي دابا طاحت. شوفوا العرش ديالها البنات، ومديرين فيها البنات العافيه، ورغم ذلك يعني ما شاء الله ما حتى شي حاجه ما مقيوسه. هذا فليو مالك طلع ليها الدم صافي. هي اللي تقول لي اشنو هذا وشنو هذا. المهم البنات هذا فليو، ها انتوما هاكو فليجو هاكو كرافس. وهذا الكرافس. ثم البنات هذا راه الكرم، ها هو كرموس. وغنوريكم ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا هنايا. وهذه الخبيزه غنيه على التعريف. شوفوا البنات ما شاء الله قدي في الطول، بارك الله. وهذه كوريوره، ها هي البنات نقربها لكم، ها هي. وشوفوا البنات الخبيزه ما شاء الله، شوفوا تالي اللاحقه. هذا هو السبب البنات اللي مخلي الخبيزه ما شاء الله يعني طالعه، راه تدخلي فيها ما كتبقايش تباني. ها انتوما راه لاحقه ليا حتى هنا. وها انتوما البنات هذه هي الشجره ديال وريوره. كيف ما كتشوفوا هذاك العرش ديالها البنات، اللي كيف ما كتشوفوا البنات هذاك تيخرجوا من هاد الحبات اللي كيخرجوا منهم زيت الخروع. يعني هذا هو العرش البنات من كيجينا الزيت ديال الخروع. هذه هي الشجره ديالو، وهذا هو الحبوب ديالو. هذه البنات الليمونه. شوفوا شنو ثاني باقي ما صورناش هنايا الملك. هذا فليو البنات صورته. وصورت لهم الشجره هذيك اللي قلت لهم اللي كتحرق. واشنو مالك ثاني اليوم؟ مالك هي اللي داير هاد الليله لينا هاد الجوله. هذا الكرم. وهذا الكرم البنات. هذا معدنوس، ها هو. هذا كاملين معدنوس ياك. شوفوا البنات ما شاء الله. ها هذاك راه الزيتون. واللي من هنا كي قالت لكم مالك الكرم. ها انتم البنات هذه راه البصله، ها هي. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا جينا عند واحد الناس باش نديروا الكوتي ديالنا. هانتوما البنات شاركت معكم يعني حتى الكوتي كنا معروضين الكوتي يعني من بعد ما عملنا هذيك الجوله الغزاله اللي شاركت معكم شفتوا فيها كل شيء. هنا البنات السمن يعني كل شيء البنات طبيعي عندهم، السمن طبيعي، زيت الزيتون طبيعي، كل شيء البنات ما شاء الله طبيعي. وكل شيء يعني الخبز ديال النور كل شيء الصراحه غزال، والهواء رائع الصراحه. يعني البنات فوجنا بزاف وارتاحينا مع هاد الخرجه قبل رمضان، والله يدخلوا علينا وعليكم باش ما تمنيتوا. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، وغادي يكون فيديو قصير وانما يعني فيه كيف ما شفتوا معايا مناظر ديال الباديه والاجواء ديال الباديه. وشكرا البنات المتتبعين ديالي كاملين، وكنبغي نشكركم واحد واحد. وما تنسوش البنات دعموني وتشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد.